بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. عندنا 12 برو ماكس ما يعمل فيه الواي فاي، نصلحه مع بعض، خلوكم معنا. هذا الجهاز بعد الفك، شوف ايش مشكلته، نرجع له. هذا الجهاز فيه مشكلة في 5 نقاط. تم تركيبها. الحين نحط الغراء تثبيتها بشكل صحيح. هذا الأرجل بعد التركيب، أرجل بديلة أو تعويض أرجل لهذه، تقريبا هذه 4. الحين البورد جاهز، والبورد الثاني برضو جاهز. نطبق إن شاء الله ونرجع لكم. هذا جهازنا ايفون 12، هذا المذر بورد، كل شيء سليم فيه ما شاء الله تبارك الله.